الوقاية من العين أولها مثل ما قلنا الإنسان يتسلح، وأقوى تسليح المعوذات مثل ما قال أبو سعيد. معوذات قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. قل هو الله واحد، قل أعوذ برب الفلق قل برب الناس. معه قل الله واحد. الثلاث. هذا واحد. اثنين، يتسلح بأذكار اليوم والليلة. حلو. هذا أكبر حصر. حلو. لا تتساهل فيها، لا تتساهل الأذكار. كذلك أن الإنسان يعني يبرك، يذكر الله سبحانه وتعالى، إذا شاف شيء يعجبه ما شاء الله تبارك الله. حتى هو لا يصيب. حتى هو لا يصيب. منها كذلك أبو محمد يقضي حوائجه بالكتمان، لا يظهرها. لأن صاحب النعمة محسود، فلا تقول أنا كذا ولدي تفوق، ولدي ما شاء الله، وتحط له حفلة وتصور فيه وتدز وتتفاخر. أنا سعيدة مع زوجي، أنا سعيد مع أهلي، الله يفتح عليك، أنا نجحت، أنا كذا، أنا حصلت مدير، أنا صرت كذا. فصاحب النعمة اكتب كثر ما فيك حتى لا تشهر الناس ما ترحم. الله أكبر. هذه من الوقاية من العين. كذلك إذا عرف صاحب العين انحش، لا تجالس صاحب العين. كما قال القاضي عياض، يقول كثر ما تجنبه حتى لا يطيحوش طشار. كذلك إذا عرف صاحب العين أو الحاسد هذا، عفوا العين حارة مشهور بين الناس، حاول كذلك تحسن إليه، مثل الفقير، مثل الغني شلون يحسن للفقير حتى لو عنده، اترس عينه. ليش؟ لأن الحاسد أناني، كل يبي الشيء، حسب الحسد، فبالتالي اترس عينه.